ايه العيد فرحة يا سلام، أجمل فرحة. العيد فرحة وأجمل فرحة، وجانا أوام العيد، وكل عام وانتم بألف خير. رمضان على الأبواب يخلص والعيد أتى على أبواب إن شاء الله قرب يجي. كل عام وانتم بخير حبايبي. والنهاردة أولى حلقات معانا الكحك والبسكويت، ويلا بينا يا حبايب قلبي اتفرجوا على القمر ده اتعمل ازاي. بس قبل ما تتفرجي على الحلقة ما تنسينيش في اللايك لو عجبك الفيديو ان شاء الله. كل عام والأمة الإسلامية جميعا بألف خير يا رب. هنا يا حبايبي هنبدأ نجهز التجهيزات بتاعة كحك العيد معانا. كل عام وانتم بخير. معانا الملبن، مسكنا كده قطعة كبيرة من الملبن هرسناها بمعلقة من السمنة. خدنا معلقتين زي دول كده من السمنة وهرسناهم، وبدأنا نكور كده كور زي ما انتم شايفين. وهنروح برضو نجهز العجوة بتاعتنا. هنا يا حبايب قلبي انا جبت عجوة عادية خالص من اللي بتتباع بالكيلو ديت، وهرستها وسيحتها في قلب السمنة زي ما انتم شايفين كده على النار، وهنزل عليها بربع كوباية من المية علشان تستوي وتدينا عجوة طرية. بصوا يا حبايبي استوت خالص وهيت معانا، وهرسناها بالمعلقة. ممكن برضو نبدأ نهرسها كده بالهراس بتاعنا ده عشان تبقى ناعمة خالص، وبعد ما تبرد تبدأي تشكليها. والنبي يا محمد. بصوا بقى يا حبايب قلبي الكحك انواع كتير وطرق كتير. في منه اللي بيحبه ناشف، وفي منه اللي بيحبه وسط، وفي منه اللي بيحبه دايب دوب. بصوا حبايبي انا النهارده هستخدم كيلو من الدقيق بس. معايا كيلو من الدقيق السايب اللي هو هايل ابن الخطاب، ومعايا سكر بودر، ومعايا محلب، ومعايا معلقتين سمسم للكيلو الدقيق، ومعايا ذره من الملح، وكوبايه لبن دافيه، وكوبايه ميه. يعني هنستخدم لحد ما نشوف الدقيق بتاعنا هياخد قد ايه. طبعا كيلو الدقيق بياخد اللي هو الطبيعي، الكحك الطبيعي بياخد نص كيلو من السمنه. انواع السمنه برضو اللي بتساعد على طراوه الكحك، ان كنت هتحطي سمنه بلدي خالص ده هينشف الكحك، لبن صافي برضو هينشف الكحك. لازما لبن مع ميه. لو انت كمان هتعملي كميه كبيره لازما تضيفي ميه مع اللبن علشان الكحك ما تعفنش معاكي وتعيش معاكي. طيب من عوامل نجاح الكحكايه اللي بتعيش برضو ايه هي؟ ان انتي لازما تخلي سمنه خليط في قلب الكحك وانت بتبسيه، ما تحطيش سمنه بلدي صافي علشان هينشف الكحكايه معاكي. هنشتغل هنا، هنبدا نروح ننخل كيلو الدقيق بتاعنا دوت. طب انا نخلت اهوت كيلو الدقيق بتاعي، وهنزل عليه بذره الملح، ذره ملح بسيطه ما تكتريش عشان خاطر ما يحدقش معاكي. هحط عليه معلقتين سكر بودره زي ما انت شايفه كده. هحط عليه معلقه محلب وهي دي ريحه الكحك معانا، وهحط عليه معلقتين السمسم. ده حد هيقول لي ايه ما شوحتش السمسم ليه مع السمنه كده؟ لا انا طبعا من عوامل نجاح الكحكايه الطريه اللي عامله سلبوتفور ان انت هتقدحي السمنه بتاعتك جامد زي كده. شايفين انا حطاها بتغلي على النار خالص اهي، شايفين بتبكبك ازاي. طب هنضيف ايه تاني للدقيق بتاعنا ده بتاع الكحك؟ معانا باكت من الخميره الفوريه كده هنحطه عليها، ونبدأ بقى نقلب الكلام ده كله كويس عشان ذرة الملح والسكر اللي احنا ضفناهم يتخلطوا مع الدقيق بتاعنا. في ناس بتضيف بيكنج باودر، لا ما تضيفيش بيكنج باودر للكحك يا حبيبة قلبي. ماشي، يبقى احنا معانا قلنا كده كل الاسرار والتكات للكحكايه. الكحك الكميات هتعمليه بميه ولبن. مثلا كحك كيلو زي كده عايزه تعمليه بلبن بس عشان مش هيلحق يقعد. تجربه طبعا انا بعمل بس تجربه كده في التصوير علشان لازم انزل حلقه في القناه، لكن احنا العاده بتاعتنا انا بعمل الكحك قبل العيد ب3 ايام. هنا بقى يا حبايبي بصوا السمنه سخنه جدا، شايفين بقى؟ بصوا الغليان ده، شايفين الغليان؟
ده 600 جرام من السمنه، لازم تنزلي كده عليه كله. اوعي بقى ايه بايديكي، ما تعمليش حاجه بايديكي. شايفه الغليان قد ايه عامل ازاي؟ ده بقى اسمه الكحك المقدوح، هيديكي نعوميه مفيش بعد كده. وفي كحك على البارد برضو، في كذا طريقه على عمايل الكحك. طبعا بقى هنا انا ببدا اشتغل كده بالسباتولا كده، عشان طبعا السمنه سخنه جدا، اعزكم الله يعني، عشان ما نتحرقش لحد ما تبرد. ونبدا بقى نعمل عمليه البس. دي عمليه البس، لازما تفضلي تبسي كده في الكحكايه بتاع ربع ساعه لحد ما تبقى ملبن في ايديكي. بصوا بقى يا حبايبي، انا جبت هنا صينيه زي ما انتم شايفين، وهبدا انزل بالعجينه بتاعتي كده بتاعت الكحك، وهبس بقى فيها براحتي كده عشان اخد راحتي. كده عمليه البس. هنفضل كده ننعم في العجينه، طبعا سخنه جدا، هفضل انعم فيها كده لحد ما تديني عجينه طريه خالص في ايديا. زي ما انتم شايفين كده يا حبايبي، انا قعدت ابس فيه بتاع ربع ساعه كده، وانعمه كده خالص لحد ما يبقى حنين تحت ايدي بالمنظر ده. شايفين عامل ازاي؟ شايفه العجينه عامله ازاي؟ عشان تبقى ايه عجينه معاكي الكحكايه ناعمه وحلوه. بصوا بقى يا حبايبي، احنا هنا بسينا العجينه، هنبدا بقى ننزل بالحليب كده ايه، مجرد بس تقليب يعني، مش هنعجن. ما تعجنيش العجينه بتاعتك. بصوا بقى يا حبايب قلبي، انا كده ايه ببدا الم بس عجينه الكحك بتاعتي زي ما انتم شايفين كده، ما بعجنش. بصوا كده انا ببدا انزل ايه بالكميه كوبايه اللبن زي ما انتم شايفين كده، ونحتاج سوائل معانا تاني هنبدا نديها ايه ميه. بصوا بقى يا حبايبي، العجينه هنا انا بعمل لها تيست كده او اختبار زي ما انتم شايفين كده. ببدا ادور فيها كده، اكور فيها واشوفها كده، لو فلقت من النص زي كده او من الجنب كده بالطريقه دي، يبقى هي عايزه سوائل تاني. هبدا كده برضو كديها في ميه، واروح الينها واشوفها بعد كده هتعمل معايا ايه. كده اهو يا حبايبي، العجينه بتاعتي يعتبر خدت كوبايتين ميه من المج ده، كوبايه من اللبن وكوبايه من الميه. هنبدا كده ايه نجرب. بسم الله. شايفين؟ بصوا ما شاء الله العجينه ملبن تحت ايديا. شايفين؟ تعمليها كده طالما ما شققتش من الجناب معاكي، خلاص العجينه بتاعتك كده ناجحه. تبداي بقى تخليها ترتاح، وتبداي تنقشي فيها وتشغليها براحتك زي ما انت عايزه. شايفين يا حبايبي؟ بسم الله ما شاء الله اللهم بارك. انا ريحت العجينه بتاعتي اهي في الطبق وارتاحت وبقت زي الفل. هبدا بقى اشتغلها قدامكم دلوقتي. بصوا بقى يا حبايبي، انا بدات ايه اجهز الصواني بتاعتي او الصجان اللي عندكم ايا كان المتوفر. وهنا طبعا العجوه والملبن اللي انا جهزتهم وعملتهم بالسمنه، طريتهم كده بالسمنه ودورتهم كده، والعجينه الكحك بتاعتي بسم الله ما شاء الله اللهم بارك. هبدا كده بقى اخد منها كده واشتغل قدامكم. وطبعا دي علبه العلب المتوفره، وده المنقاش. شوفوا ان كنتوا عايزين تشتغلوا بالمنقاش بالعلبه ماشي براحتكم اللي يعجبكم. هنا يا حبايبي بقى بدات اخدت حته العجينه بتاعتي زي ما انتوا شايفين كده، ونعمتها تحت ايدي جامد، وهبدا اشتغلها بالمنقاش كده زي ما انتوا شايفين. بسم الله. اشوفها هتقطع معايا ولا لا. طالما ما قطعتش في المنقاش يبقى كده اللهم بارك، العجينه بتاعتنا ناجحه مليون المية. شايفين ما شاء الله. هبدا هنا ارص كده، وهنا يا حبايبي قلت اجرب برضو واحده معاكم بالعلبه زي ما انتم شايفين كده، ما نشوفها هتطلع ناجحه ولا ايه. بسم الله اهو زي ما انتم شايفين منظرها اهي، حلوه مش بطاله. هنا يا حبايبي هنبدا نشتغل كده برضو ايه شايفين كده انا بدات ايه افرد العجينه معايا، وهبدا احشي بقى معاكم هنا كده بالملبن. هبدا اخد طبعا الملبنه كده بالمنظر ده، واكور كده اقفل عليها تاني، واعملها كده بالمنظر ده زي ما انتم شايفين. وهبدا بقى كده على العلو ده هبدا انقش كده بالراحه خالص
عشان خاطر ايه ما تطلعش معايا نقشة كبيرة قوي. هخلي طبعا المحشي في صاج والسادة في صاج. بصوا دي نقشة اهي تاني، شايفين؟ اسمها نقشة النجمة. شايفين النجمة عاملة ازاي؟ واضحة لكم اهي. وهنا برضك انا مسكت واحدة بططها، وهبدأ برضك احط بالعجوة معايا زي ما انتم شايفين كده بالمنظر ده، وابدأ اقفل الايه الكحكاية بتاعتي كده، شايفين؟ واروح مدوراها كده، واجيب اللي تحت ديت اعكسها تاني، وابدأ انقش نقشة جديدة معاكم كده اهو بالمنظر ده. واخدها بس ايه قرصة من فوق واحدة بس كده. بصوا شايفين ما شاء الله يا اخواتي النقشات الجميلة دي، اشكال والوان بقى. عندك هنا النجمة، وعندك بصي شايفة ما شاء الله القمر ده. بص النقشة جميلة وعالية ازاي، وكحكاية ما شاء الله عليها، اللهم بارك، حاجة كده جميلة. بصوا بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك كده. هيرتاح ويخمر. اوعوا تقولوا الكحك ما بيخمرش، اوعوا تسمعوا اي قناة تقولك الكحك ما يتخمرش. لازم الكحك يبقى على اصوله كده يتخمر. شايفين يا حبايبي اللهم بارك الكيلو الدقيق عمل لي قد ايه؟ عمل لي صاجين. بصوا بسم الله ما شاء الله النقشات عامله ازاي، نقشه حلوه وباينه واضحه. ودي بتاعه العلبه. انا بصراحه بحب نقشه المنقاش زي ما انتم شايفين كده ما شاء الله. هنسيبه بقى يرتاح ساعه ونبدا نخبز فيه. بصوا بقى يا حبايبي بعد ما ارتاح كده واتخمر، سخنا يا حبايبي الفرن ربع ساعه كده يسخن خالص، عشان الكحك بتاعنا بيعوز درجه حراره عاليه. يلا بسم الله الرحمن الرحيم كده دخلنا الفرن ونقفل عليه. بصوا يا حبايب قلبي بسم الله الرحمن الرحيم، شايفين اللون ما شاء الله، اللون بقى احمر ازاي وجميل، شايفين؟ بصوا يا حبايب قلبي انا طبعا طلعته هنا من الفرن، هو سخن جدا، بس بصوا ما شاء الله التصوير لونها حلوه ازاي، شايفين من تحت القعر بتاعه عشان سخن طبعا مش قادره المسه. بصوا ما شاء الله محمر وجميل، التسويه بتاعته حلوه، والنقشه بتاعته ما صحتش خالص، ده دليل على النجاح بتاعه. بصوا دي نقشه العلبه، ودي نقشه المنقاش بتاعت ايد انا. بصوا يا حبايبي ما شاء الله الكحكايه بردت معايا، هنقسمها كده بالسكينه، شايفين؟ اللهم بارك، حاجه كده جميله جدا. شايفين الكحكايه ام عجوه؟ بصوا طراوه الكحكايه عامله ازاي. بصوا انا هكسرها لكم بايديا، شايفين النعوميه والحلاوه. بصوا شايفين ما شاء الله الكحكه ناجحه ازاي وجميله في ايديا، بالهنا والشفا، يعني حاجه تحفه. اعتمدي الطريقه دي مش هتندمي.